أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا، أي أظننت يا محمد أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا نصل القصة الطويلة أروح للآية الباقية. هذا ابد من فضربنا على هذا قرأنا هذا. قوله تعالى: فضربنا على آذانهم، أي أنمناهم وألقينا عليهم النوم. وقيل معناه منعنا نفوذ الأصوات إلى مسامعهم، فإن النائم إذا سمع الصوت ينتبه. في الكهف سنين عددا، أي أنمناهم سنين معدودة، وذكر العدد على سبيل التأكيد. وقيل ذكره يدل على الكثرة، فإن القليل لا يعد في العادة. ثم بعثناهم يعني من نومهم لنعلم، أي علم المشاهدة، أي الحزبين أي الطائفتين أحصى لما لبثوا أمدا. وذلك أن أهل القرية تنازعوا في مدة لبثهم في الكهف، واختلفوا في قوله أحصى لما لبثوا أحفظ لما مكثوا في كهفهم نياما أمدا، أي غاية. وقال مجاهد عددا، ونصبه على التفسير. نحن نقص عليك، نقرأ عليك نبأهم، خبر أصحاب الكهف، بالحق بالصدق، إنهم فتية شبان آمنوا بربهم وزدناهم هدى، إيمانا وبصيرة. وربطنا شددنا على قلوبهم بالصبر والتثبيت، وقويناهم بنور الإيمان حتى صبروا على هجران دار قومهم ومفارقة ما كانوا فيه من العز وخصب العيش، وفروا بدينهم إلى الكهف، إذ قاموا بين يدي دقيانوس حين عاتبهم على ترك عبادة الصنم، فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها. قالوا ذلك لأن قومهم كانوا يعبدون الأوثان. لقد قلنا إذا شططا، يعني إن دعونا غير الله لقد قلنا إذا شططا. قال ابن عباس جورا، وقال قتادة كذبا. وأصل الشطط والإشطاط مجاوزة القدر والإفراط. هؤلاء قومنا، أي أهل بلدهم، اتخذوا من دونه أي من دون الله آلهة، يعني الأصنام يعبدونها، لولا أي هلا، يأتون عليهم أي على عبادتهم بسلطان بين، بحجة واضحة تبين وتوضح أن الأصنام لا تستحق العبادة من دون الله.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وزعم أن له شريكا وولدا. ثم قال بعضهم لبعض وإذ اعتزلتموهم يعني قومه وما يعبدون إلا الله. قرأ ابن مسعود وما تعبدون من دون الله. وأما القراءة المعروفة فمعناها أنهم كانوا يعبدون الله ويعبدون معه الأوثان، يقولون وإذ اعتزلتموهم وجميع ما يعبدون إلا الله فإنكم لم تعتزلوا عبادته فأووا إلى الكهف فالجأوا إليه ينشر لكم يبسط لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم يسهل لكم من أمركم مرفقا، أي ما يعود إليه يسركم ورفقكم. قرأ أبو جعفر ونافع وابن عمر مرفقا بفتح الميم وكسر الفاء، وقرأ الآخرون بكسر الميم وفتح الفاء مرفقة. نعم. بفتح. قرأ أبو جعفر ونافع وابن عامر مرفقا بفتح الميم وكسر الفاء، وقرأ الآخرون بكسر الميم وفتح الفاء مرفقا، ومعناهما واحد وهو ما يرتفق به الإنسان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. قال علماء العربية إن أم هنا هي أم المنقطعة بمعنى بل، وهي ملازمة لتقدير الاستفهام معها، يقدر بعدها حرف استفهام، وقد يكون ظاهرا بعدها كقول الشاعر: أن جزوا عامرا سوءا بفعلهم أم كيف يجزونني السوء عن الحسن. والاستفهام المقدر بعد أم تعجبي مثل الذي في البيت. وقد اختلف المفسرون في معنى الاستفهام في قوله أم حسبت على قولين رحمك الله، على قولين. الأول نفي الحسبان، يعني إن كنت حسبت ذلك فقد أخطأت فلا تحسب. والمعنى أن الله سبحانه يقول لنبيه صلى الله عليه وسلم: إن قصة أصحاب الكهف وإن تعجب منها الناس وسألوك عنها فليست عجبا بالنسبة إلى قدرتنا وعظيم صنعنا، فخلق السماوات والأرض وجعل ما على الأرض زينة لها وجعلنا إياها بعد ذلك صعيدا جرزا أعظم وأعجب مما حصل لأهل الكهف. الثاني أن تكون أم حسبت استفهاما لتأكيد التعجب وليس لنفيه، لتأكيد التعجب في هذه القصة، أي هل علمت أن أصحاب الكهف كانوا من آياتنا عجبا، بمعنى إثبات أنهم عجب من آيات الله، بمعنى إثبات أنهم عجب من آيات الله، وذلك لأن الله خرق بهم العادة التي عرفها الناس من أحوال النوم والاستيقاظ. وفائدة هذا الاستفهام جمع القلب على التشوق لمعرفة هذا العجيب من آيات الله سبحانه. وهذا القول لعله الأرجح لأمرين: الأول أن قصة أهل الكهف حقا عجيبة بالنسبة للناس لما فيها من خرق العادة وتطاول السنين لقوم نوى من أحياء بلا طعام ولا شراب. الثاني أن هذا الاستفهام تقريري يراد منه تأكيد التعجب لا نفيه، لتكون هذه الآية في استهلال قصة أهل الكهف مقدمة مشوقة لقصة اعتنى القرآن وفصل أحداثها، اعتنى بها القرآن وفصل أحداثها. والكهف هو النقب المتسع في الجبل، وهو ما يجوف، يكون مجوف في الجبل. وأما ما لم يتسع يكون صغيرا فإنه يسمى غار.
فالكهف هو الكبير الذي يكون يجلس فيه الناس ويستظلون به. واختلف المفسرون في قول الله عز وجل والرقيم اختلافا واسعا على أقوال كثيرة، حتى ذكر بعضهم أنها يعني بلغت 11 قولا. فقيل أن الرقيم المقصود به هو الوادي الذي بإزاء الكهف، وهذا مروي عن قتادة. والثاني أنه اسم للجبل الذي فيه الكهف، يعني الرقيم اسم الجبل الذي فيه الكهف، وهو مروي عن ابن عباس. والثالث قيل القرية القريبة من الكهف تسمى الرقيم. وقيل الرقيم هو كتاب في لوح من نحاس، يعني كتبت فيه أسماءهم بنحاس. وقيل الصخرة التي كانت على الكهف، وهو مروي عن السدي. وقيل كتاب مرقوم، يعني كان عندهم فيه كتاب مكتوب ومرقوم فيه الشرع الذي تمسكوا به من دين عيسى عليه السلام. وقيل الرقيم اسم الكلب، كلبهم انه اسم الرقيم. وقيل الرقيم الدوات التي كتب فيها اسماءهم. وقيل الرقيم دراهمهم التي معهم. وقال بعض المفسرين ومن ابن زيد قال كتاب عم الله علينا امره لم يشرح لنا قصته. وقالت فرقة من المفسرين إن الرقيم كان لفتية آخرين في السرات جرى لهم ما جرى لأصحاب الكهف. هذه أقوال عديدة في شأن الرقيم، وقد أشكل الرقيم على المفسرين، حتى قيل أن ابن عباس رضي الله عنه قال ما أدري ما الرقيم أكتاب أم بنيان. وروي أنه قال كل القرآن يعلمه إلا الحنان والأواه والرقيم. والأرجح من هذه الأقوال والله أعلم قولان أقرب إلى الصواب، قولان. القول الأول بأنه جانب الوادي، فكان الكهف في جبل يطل على واد فاشترك فيه اسمان الكهف والرقيم، وهذا معروف حتى في اللغة، يسمى يعني الوادي يكون فيه يعني مكان منخفض يجتمع فيه الماء تسمى المرقمة، فلعله من هذا القبيل. القول الثاني الذي هو أقرب للصواب أنه الكتاب المرقوم، يعني الذي كتب فيه شأنهم، كتبت قصتهم ورقمت في هذا اللوح، قيل من نحاس، وأسماؤهم، فسموا الرقيم بهذا. وهذا أيضا تؤيد اللغة، لأن الله عز وجل قال كتاب مرقوم يعني مكتوب. ومنه قول الشاعر سأرقم في الماء القراحي إليكم على بعدكم إن كان للماء راقم، أي سأكتب. على أن هذا الخلاف الطويل في شأن الرقيم وتعدد الأقوال فيه ليس له كبير فائدة. وقد سبق معنا أن الذي ينبغي لنا في تدبر القرآن وتأمله النظر في الفائدة، ولذلك قصص القرآن كما مر معنا إنما تذكر الأمور التي فيها الفائدة، إنما يذكر الله عز وجل من القصة ما يستفيد منه الناس. أما ما لا يستفيد منه الناس كأسمائهم وأسماء كلبهم أو أسماء القرية أو أسماء كذا، كل هذا ليس له فائدة. فكذلك الرقيم، إنما المقصود بالرقيم أنه وصف اتصف به أهل الكهف. فقال الله عز وجل أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. وقوله جل وعلا عجبا هي صفة لمحذوف، أي شيئا عجبا أو آية عجبا.
ثم قال الله عز وجل: إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. يخبر الله سبحانه في هذه الآية الكريمة أن أصحاب الكهف آووا إلى كهف من الكهوف، وهو معرف هنا ليس لأنه معروف، وإنما للعهد الذهني الذي اشتهر به هؤلاء القوم أنهم أصحاب الكهف، لا أنه كهف معروف، فهو كهف غير معروف. وقوله جل وعلا أوى أويا إلى المكان بمعنى جعله مسكنا له يضمه، فالمكان الذي يسكن فيه الإنسان هو المأوى له. وقال الله عز وجل في شأن يوسف عليه السلام: آوى إليه أخاه. آوى يعني أنه أسكنه معه كما جاءت في ذلك الروايات. والفتية جمع تكسير وهو جمع فتى، والفتى ما كان في مبدأ الشباب. قال أبو علي الفارسي: الفتية جمع فتى في العدد القليل، يعني جمع قلة، والفتيان جمع كثرة للكثير، مثل غلام وغلمة وصبي وصبية. وجموع القلة له أوزان معروفة، قال ابن مالك في أوزانها: أفعلة أفعل ثم فعلة كذاك أفعال جموع قلة. وقد جاء ذكر كلمة فتى وجمعها فتية وفتيان في القرآن الكريم في عدة مواضع، ولها معنيان: الأول حداثة الشباب، كما في قول الله عز وجل في هذه الآية: إذ أوى الفتية إلى الكهف، يعني شباب. وكذلك قوله جل وعلا في بعدها: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. ومنه قوله تعالى في إبراهيم عليه السلام في سورة الأنبياء: قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم، يعني شباب. الثاني من معاني الفتى هو العبد أو الخادم، كما في قول الله عز وجل: ودخل معه السجن فتيان عبدان للملك. وفي قوله تعالى: وإذ قال موسى لفتاه في هذه السورة، في سورة الكهف، لفتاه: لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. ففتاه هنا خادمه الذي رافقه في السفر. وقد عبر بلفظ الفتى عن العبد والخادم، لأنه لا يكون خادما حتى يبلغ سن الشباب ليستطيع خدمة مولاه أو سيده. وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يقول المرء عبدي وأمتي، وإنما يقول فتاي وفتاتي. فاستعمل الفتى في هذا المعنى، فاستعمال الفتى في هذا المعنى هو من باب الكناية باللفظ الحسن بدلا من اللفظ غير المستحب ذكره. وفي قوله تعالى: إذ أوى الفتية إلى الكهف، إشارة إلى أنهم جمعوا فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، إشارة إلى أنهم رضي الله عنهم جمعوا بين القول والعمل، فأثنى الله تعالى عليهم بعملهم، وهو مفارقة قومهم الذين أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا، والفرار بدينهم، وأثنى عليهم بقولهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وإذا أراد الله بعبده خيرا قذف في قلبه الإيمان واليقين. فهؤلاء الفتية كانوا كما قاله أكثر المفسرين من أبناء علية القوم، قيل أنهم أبناء الوزراء والكبراء في القرية، لكن الله عز وجل من عليهم بالإيمان وإنكار ما عليه قومهم من الشرك، فوفقهم للعمل الصالح وألهمهم صدق التضرع لربهم بهذا الدعاء العظيم الجامع لكل خير من خير الدنيا والآخرة.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وهنا نقف مع الأدعية التي أثنى الله تعالى على من دعا بها، ومنها هذه الآية، فإن الله تعالى ذكر أدعية كثيرة على ألسنة المؤمنين ساقها الله على سبيل الثناء على من دعا بها. وفي ضمن هذا الامتداح للداعي بها ما يشعر بالاستجابة من الرب الكريم سبحانه، فمن وفق لهج لسانه بالدعاء بها. وهي الأدعية الثابتة في السنة من أجمع الأدعية التي ينبغي الدعاء بها، وأمثلة هذه الأدعية كثير في القرآن، كقوله تعالى: ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. هذا ثناء من الله على من دعا بهذا الدعاء. وقوله تعالى: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وقوله: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وقوله: ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. وقوله تعالى: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وقوله: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. هذا دعاء عظيم مثنى الله عز وجل به، ثناء على الدعاء وعلى الدعاء للمؤمنين بعامة، وعلى الدعاء لمن سبقنا من المؤمنين بخاصة، من لدن مبعث النبي صلى الله عليه وسلم إلى يومنا هذا تدعو لمن سبقك بالإيمان فتقول ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم، إلى غير ذلك من الآيات الكثيرة في القرآن متضمنة للأدعية الجامعة التي يثني الله تعالى على من دعا بها. والظن بالرب الكريم سبحانه أنه ما أثنى إلا ليستجيب، فهو البر الرحيم القريب المجيب. فيا لله ما أعظم فضل الله ورحمته، فهو يلهم عباده، ما أعظم فضل الله ورحمته فهو يلهم عباده دعاءه ثم يثني عليهم به. والظن بالرب الكريم سبحانه أنه ما أثنى عليهم به إلا ليستجيب لهم، فهو الكريم البر الرحيم القريب المجيب. فينبغي علينا يا إخواني أن نجتهد في الدعاء الذي قد جاء في الكتاب، فإن أدعية الكتاب من أعظم الأدعية، ومنها هذا الدعاء الذي دعا به إخواننا أصحاب الكهف الذين تضرعوا إلى ربهم بقولهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وهذا الدعاء قد جمع الله لهم به خير الدنيا والآخرة، فطلبوا من ربهم أمرين عظيمين في حصولهم: الفلاح والنجاح والسلامة من فتن الشبهات والشهوات. فطلبوا الرحمة آتنا من لدنك رحمة، وطلبوا الهدى والرشاد وهيئ لنا من أمرنا رشدا. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: إذا سلم العبد من فتنة الشبهات والشهوات حصل له أعظم غايتين مطلوبتين بهما سعادته وفلاحه وكماله، وهما الهدى والرحمة. قال تعالى عن موسى وفتاه: فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. فجمع له بين الرحمة والعلم، وذلك نظير قول أصحاب الكهف ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
فإن الرشد هو العلم بما ينفع، أو الرشد هو العلم بما ينفع والعمل به. والرشد والهدى إذا أفرد كل منهما تضمن الآخر، وإذا قرن أحدهما فالهدى هو العلم بالحق، والرشد هو العمل به، وضدهما الغي واتباع الهوى. انتهى كلامه رحمه الله. وقوله فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا، أي ألقينا عليهم النوم حين دخلوا إلى الكهف، ولعلهم لم يصلوا إلى كهفهم حتى بلغ بهم التعب كل مبلغ فناموا مستغرقين، لكن أراد الرب الحكيم سبحانه أن تمتد هذه النومة لأكثر من 3 قرون، فسبحان الله الفعال لما يريد. والتعبير بالضرب في قوله ضربنا على آذانهم يدل على شدة المباشرة واللصوق، وله استعمالات مشابهة كقوله تعالى ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا، وقوله تعالى وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة. ومنه قول الشاعر ضربت عليك العنكبوت بنسجها وقضى عليك به الكتاب المنزل. وأما تخصيص الأذان بالذكر ضربنا على آذانهم فلأنها حاسة السمع، ولا يكون النوم إلا بضعفها، فالنائم المستغرق لا يستيقظ إلا بالصوت المرتفع، فهو لا يسمع الأصوات الخفيفة، مما يدل على علاقة الأذن بالنوم. ومما يدل على علاقة الأذن بالنوم ما جاء في الصحيحين عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال أنه ذكر عند رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل نام ليلة حتى أصبح، قال ذاك رجل بال الشيطان في أذنيه، أو قال في أذنه. وقوله تعالى سنين عددا، عددا نعت صفة للسنين، والقصد بهذه العبارة التكثير، لأنها سنين كثيرة تحتاج إلى عدد، أو أنها ذات عدد كثير. ومثله قول عائشة رضي الله عنها في حديث بدء الوحي في وصف النبي صلى الله عليه وسلم فكان يخرج إلى غار حراء فيتحنث فيه الليالي ذوات العدد، يعني كثير، تريد الكثير. قال الزجاج إن الشيء إذا قل فهم مقدار عدده فلم يحتج إلى العدد، وإذا كثر احتاج إلى العدد. ثم قال جل وعلا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. قوله بعثناهم أي بعثناهم من رقدتهم الطويلة، والبعث هو التحريك من السكون، فتحركوا وقاموا وخرجوا وأرسلوا أحدهم إلى البلدة ليأتي بالطعام لشعورهم بالجوع. وقد اختلف المفسرون في المقصود بالحزبين على أقوال، فقيل إن الحزبان هم حزبان من أهل المدينة المذكورة، كان منهم مؤمنون وكافرون، وقيل حزبان من المؤمنين كلهم من المؤمنين في زمن أصحاب الكهف، وقيل الملوك الذين تداولوا ملك المدينة حزب، وأصحاب الكهف حزب، وقيل إن أحد الحزبين هم أصحاب الكهف، والحزب الثاني هم أهل المدينة التي بعث الفتية على عهدهم. وقيل إن الحزبين كليهما هم من أهل الكهف، يعني انقسم أهل الكهف الفتية إلى حزبين لأنهم اختلفوا في مدة نومهم، وهو ما رجحه العلامة الشنقيطي رحمه الله، حيث قال والذي يدل عليه القرآن أن الحزبين كليهما من أصحاب الكهف، وخير ما يفسر به القرآن، وذلك في قوله وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم
قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم. وكان الذين قالوا ربكم أعلم بما لبثتم هم الذين علموا أن لبثهم قد تطاول، فالله أعلم بالمقصود بالحزبين، لكن يمكن أن يكون الحزبان هم من أهل الكهف أنفسهم. واختلف المفسرون في قوله أحصى لما لبثوا أمدا، هل هو فعل ماضي أو أفعل تفضيل؟ على قولين، فمن قال أنه فعل ماضي فقد نصب به أمدا، يعني أحصى أمدا، وجعل أمدا منصوب على المفعولية. ومن جعله أفعل تفضيل نصب أمدا على التمييز. ثم قال جل وعلا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. يشرع سبحانه في ذكر قصة أصحاب الكهف وبسطها في هذه الآيات بعد أن شوق إليها في الآيات السابقة بقولها أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. ثم قال سبحانه نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وذلك لما كان الخوض في خبر أهل الكهف كثيرا والزيادة والنقص في الأخبار عنهم حاصلة من كثير من الناس، أخبر سبحانه أن الحق الذي لا نقص فيه ولا زيادة هو فيما يقصه ويخبر به سبحانه، فهو الخبير العليم، كما قال سبحانه فلا نقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. وكما قدمنا في الدرس الماضي عن بلاغة القصص القرآني وإعجازه، فنحن الآن ندلف الباب لهذه القصة العجيبة، فتأسرنا مقدمة القصة بقول الله عز وجل أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا، لتسلمنا إلى ما هو أعجب منها، ويتسامى الوصف حتى لكأننا نشاهد أولئك الفتية الكرام رضي الله عنهم وقد غمر الإيمان قلوبهم، ثم يتكرم الرب الكريم سبحانه عليهم بالزيادة من الإيمان والهدى. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وهنا ينبغي أن نقف وقفات مهمة. الوقفة الأولى أن الرب سبحانه وتعالى يتفضل على عباده، على عبده إذا أقبل عليه بالصدق والإيمان والعمل الصالح فيزيده إيمانا وهدى وتوفيقا وتسديدا. لهذا أجمع السلف الصالح من الصحابة فمن بعدهم من أئمة الإسلام أن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص. قال الإمام أبو عبيد القاسم بن سلام هذه تسمية من كان يقول الإيمان قول وعمل يزيد وينقص، فسمى أكثر من 130 رجلا من أهل العلم من الصحابة وغيرهم، يعني أحصى 130 رجل كلهم يقولون من السلف الصالح أن الإيمان يزيد وينقص، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. ثم قال هؤلاء كلهم يقولون الإيمان قول وعمل يزيد وينقص، وهو قول أهل السنة والمعمول به عندنا. وقال الإمام البخاري رحمه الله لقيت أكثر من 1000 رجل من العلماء بالأمصار فما رأيت أحدا يختلف في أن الإيمان قول وعمل ويزيد وينقص.
وهذه الآية آية إيش؟ وزدناهم هدى إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات نعم إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. هذه الآية استدل بها السلف على أن الإيمان يزيد وينقص، كما قال الإمام ابن كثير رحمه الله: استدل بهذه الآية وأمثالها غير واحد من الأئمة كالبخاري وغيره ممن ذهب إلى زيادة الإيمان وتفاضله، وأنه يزيد وينقص. ولهذا قال تعالى: وزدناهم هدى، كما قال: والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. وقال جل وعلا: فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا. وقال جل وعلا: ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، إلى غير ذلك من الآيات الدالة على ذلك. وقال الإمام الحافظ ابن كثير أيضا: هو مذهب جمهور الأمة، بل حكى الإجماع عليه غير واحد من الأئمة كالشافعي وأحمد وأبي عبيد وغيره. وقال علامة الشنقيطي رحمه الله: ويفهم من هذه الآية الكريمة أن من آمن بربه وأطاعه زاده ربه هدى، لأن الطاعة سبب للمزيد من الإيمان، سبب للمزيد من الطاعة والإيمان. وهذا المفهوم من هذه الآية الكريمة جاء مبينا في مواضع أخرى، كقوله تعالى: والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم، وقوله: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلا، وقوله: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، وقوله: فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون، وقوله تعالى: هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، وقوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به، إلى غير ذلك من الآيات. وهذه الآيات المذكورة نصوص صريحة في أن الإيمان يزيد، ومفهوم منها أنه ينقص أيضا، كما استدل بها البخاري رحمه الله على ذلك، وهي تدل عليه دلالة صريحة لا شك فيها، فلا وجه معها للاختلاف في زيادة الإيمان ونقصه كما ترى، والعلم عند الله تعالى. الوقفة الثانية: تكرر الوصف لهؤلاء المؤمنين الصادقين بأنهم فتية في قوله تعالى: إذا أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وقوله تعالى: نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. هذا الوصف المتكرر له دلالته، وقد سبق الكلام على معنى الفتوة، وأنها حداثة الشباب وريعانه. ومن عجيب الأمر أن أصحاب الكهف كلهم شباب في مقتبل العمر، فلم يكن معهم أحد من الشيوخ أو الكهول، وهذا كما أشار إليه الإمام الحافظ ابن كثير بقوله: ذكر تعالى أنهم فتية وهم الشباب، وهم أقبل للحق وأهدى للسبيل من الشيوخ الذين قد عتوا وعسوا في دين الباطل. ولهذا كان أكثر المستجيبين لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم شبابا. وأما المشايخ من قريش فعامتهم، يعني الكبار السن، فعامتهم بقوا على دينهم ولم يسلم منهم إلا القليل. وهكذا أخبر تعالى عن أصحاب الكهف أنهم كانوا فتية شبابا. فسبحان الرب العظيم الذي جمع هذه القلوب الفتية على الهدى والإيمان. ولما كان سبب إيجاد الخلق من الثقلين عند الرب هو عبادة الرب سبحانه، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، والشباب هو زهرة العمر وعنفوان القوة وتوافر الهمة واكتمال النشاط، فمن توفيق الله للعبد الشاب وهدايته له أن يستعمل شبابه في طاعة ربه ومولاه. لذا كان من السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله شاب نشأ في طاعة الله عز وجل. وروي عن الرسول صلى الله عليه وسلم قوله: إن الله لا يعجب من الشاب
ليست له صبوة، وأخرجه أحمد وغيره. وقد كان كثيرا ممن آمن كما قال ابن كثير رحمه الله من آمن بالرسول صلى الله عليه وسلم لما صدع بدعوته هم الشباب في مكة أول البعثة، وكذلك في المدينة. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعتني بالشباب، فهو بهم كان بهم رفيقا شفيقا. ففي الصحيحين من حديث مالك بن حويرث قال: أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن شببة متقاربون، فأقمنا عنده 20 ليلة، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم رحيما رفيقا، فظن أن قد اشتقنا أهلنا فسألنا عمن تركنا من أهلنا فأخبرناه، فقال: ارجعوا إلى أهليكم فأقيموا فيهم وعلموهم ومروهم، وصلوا صلاة كذا في حين كذا، وصلوا كذا في حين كذا، فإذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم وليؤمكم أكبركم. وفي رواية البخاري: صلوا كما رأيتموني أصلي. واشتد ألم النبي صلى الله عليه وسلم لفقد ثلة من الشباب القراء الذين اجتهدوا في طلب العلم وحفظ القرآن حتى سموا بالقراء. فروى الإمام أحمد في مسنده عن أنس رضي الله عنه قال: كان شباب من أنصار 70 رجلا يقال لهم القراء، كانوا يكونون في المسجد، فإذا أمسوا انتحوا ناحية من المدينة فيتدارسون القرآن ويصلون، ويحسبهم أهلهم أنهم في المسجد، ويحسب أهل المسجد أنهم في أهليهم، حتى إذا كانوا في وجه الصبح استعدبوا من الماء واحتطبوا من الحطب، فجاءوا به فأسندوه إلى حجرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني يقومون على خدمة الرسول صلى الله عليه وسلم. فبعثهم النبي صلى الله عليه وسلم جميعا، فأصيبوا في يوم بئر معونة، فدعا النبي صلى الله عليه وسلم على قتلتهم 15 يوما في صلاة الغداة، صلاة الصبح. ثم إن أعظم ما يعنى به الشباب من الطاعة والاجتهاد في طلب العلم هو حفظ القرآن، تدبر معانيه والعمل به، وكذلك العلوم التي تنطلق من هذا الكتاب العزيز، العلوم الشرعية، والأسوة والقدوة بصحابة الرسول صلى الله عليه وسلم في الحرص على العلم وطلبه. فهذا حبر الأمة وترجمان القرآن. عبد الله بن عباس رضي الله عنهما يقول عن نفسه لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم كم كان عمره؟ كان عمره 13 سنة. يقول: لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت لرجل من الأنصار: هلم نسأل أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم فإنهم اليوم كثير. فقال: وعجبا لك يا ابن عباس، أترى الناس يحتاجون إليك وفي الناس من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم من ترى؟ فترك ذلك، يعني الرجل الآخر، وأقبلت على المسألة، يعني سؤال الصحابة، فإن كان لا يبلغني الحديث عن الرجل فآتيه وهو قائل فأتوسد ردائي على بابه فتسفي الريح علي التراب فيخرج فيراني فيقول: يا ابن عم رسول الله، ألا أرسلت إلي فآتيك؟ فأقول: أنا أحق أن آتيك فأسألك. قال: فبقي الرجل حتى رآني وقد اجتمع الناس علي، فقال: هذا الفتى أعقل مني. وقد قال ابن عباس رضي الله عنهما: ما بعث الله نبيا إلا شابا، ولا أوتي العلم عالم إلا وهو شاب. واستدل بقول الله عز وجل في سورة الأنبياء: قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. ونقف على الوقفة الثالثة، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.